سلام سلام. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بديت عندي صليت، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. حباباتي، اليوم راح نديرو الجلبانه بالدجاج. واش درنا؟ درنا راس حار ينقلا هو الاول باش يطلق لنا هذيك البنه الشابه. واش نديرو؟ نديرو البصل. البصل قطعناه هكايا كبير كبير ونخلوه يتقلى. هايا هاي الطياب كيفاش داير بعد دائما مع يوميات واطباق جميله. هاي ليك. Bon، بعد ما تقلى لنا هذاك البصل، شوفوا الله الله، نزيدو نديرو الدجاج تاعنا. دوكا نديرو الدجاج تاعنا parce que الدجاج ما عنده طياب وتدخل فيه البنه هكا تاع البصل هذاك والحدق الراس تاع اللحم. عندي ما نقول لكم. Bon، زدت لها شوية تاع زبدة ودوكا ندير لها شوية تاع فلفل الكحل، voilà، ونديرو لها الملح باينة الحاجة باينه. نديرو لها العود تاع الكوشة تاع القرفه، عود تاع القرفه، سمحوا لي، الكوشة، عود القرفه صاغي. غنطيبوها نغلطوا، الله غالب، درت لها عود تاع القرفه ماشي عود الكوشة. انا هنا حبيت ندير لها شوية طوماطيش هكا، حوالي مغرفه تاع طوماطيش، ونزيدو لها شوية مية. ما تخافوش، الدجاج يجي هايل parce que قالينا البصل من تحت. Voilà، ونزيدو نديرو الجلبانه. نروحو نديرو الجلبانه، نديرو كلش على بعض ونغلقوها ونخلوها طيب. دائما مع يوميات واطباق جميلة خفيف وظريف ان شاء الله يا رب. هاوليك بعد ما وجدت الصحن تاعنا تاع الجلبانه، شوف كيف جات، الله يبارك، بالشان والطباع. درتها بالدجاج. انا نقول لك الصراحة الجلبانه نحبها باللحم تاع الغنمي، الله غالب، كل نهار ونهارو. Bon، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. دائما مع يوميات واطباق جميلة ان شاء الله خفيف وظريف. تهلاو في روحكم، نقول لكم كالعادة les partages و les j'aime. سلام.